صاحبو كارتر غادي يموت، دار واحد الحاجز بالقوة ديالو، وبهذه الطريقة الفرقة ديالو تحبسات ومبقاوش قادين يمشيو عند ساباك باش يتضاربوا معاه. وغادي يكون دار هادشي حيت ما بغاش صحابو يتاداو، وقرر باش يضحي براسو ويمشي عند ساباك باش يواجهو بوحدو. حاولوا يقنعوه باش يمشيو معاه، ولكن كان راسو قاصح، وفعلا مشى بوحدو عند ساباك وبدات المطايفه. وهو ناسخ راسو بزاف المرات وكيلاهي ساباك، وغادي يكون كيدوي مع بلاك ادم عن بعد، وغادي يطلب منه المساعدة حيت هو الوحيد اللي قادر يغلب هذا الشر اللي تسلط عليهم. وراح حل ليه الباب ديال البلاصة اللي كان محجوز فيها، وهما يهجموا عليه الحراس ديال تما وشدوه باش يرجعوه من خرج، وبقاو عليه بالعصا. وبلاك ادم جمع كاع داك الجهد اللي كان عنده، وواخا كان انسان عادي وبلا قوة شازام ما تحقروش، بقى كيخلط في الحراس واحد مورا واحد، حتى في الاخر قدر يفلت منهم وخرج من البلاصة اللي كان محجوز فيها. في الجهة الاخرى كينت كان باقي ملهي الشيطان ساباك. في واحد اللحظة الشيطان ساباك غادي يضرب كينت بالعافية، وفي هذه اللحظة القوة ديالو غادي تنزل بزاف، وحتى الحاجز اللي كان داير صحابو غادي يتحيد. موراها ساباك ضرب كينت ضربه خطيرة، ومع وصلوا صحابو باش يعاونوه غادي يكون فات الفوت، كينت غادي يموت وساباك غادي يريح في.